تعليق على بعض الأحداث العالمية والعلامات لغاية يوم 20 مايو. أنا آسف الرقم خطأ، هو لغاية يوم 20 مايو وليس يوم 13 مايو. أعتذر. أكرر مرة تانية، ودي اللي بقولها كل مرة ولن أمل من تكرارها علشان الناس ما تخطئش في مرة من المرات وتفهمني خطأ. أنا لا أحدد مواعيد، أنا بقول فقط محتاجين نستعد. ربنا بيدينا علامات كتيرة علشان نستعد. هدف العلامات دي اللي تتطابق مع كلام الكتاب المقدس إن إحنا محتاجين ناخد بالنا. قد يطول زمن الفترة اللي هيدي فيها ربنا العلامات عشان ناس كتيرة تستعد وتتدارك وتاخد بالها، قد تكون قصيرة. ففعلا ما بنقولش المسيح خلاص جاي النهاردة أو بكرة، احنا لا نعلم. قد يأتي قريبا وده لا أتوقعه، وقد يتأخر قليلا لا أعرف. وبالفعل في نبوات من اللي وضحها الكتاب المقدس إن هو لن يأتي فيه المسيح إلا لما تأتي هذه النبوات أولا، زي خاصة ابن الهلاك اللي أكد عليها معلمنا بولس الرسول، وحرب هرمجيدون والشاهدين وحزقيال 38 وغيره. ما أعرفش إمتى لكن أعتقد اقتربت جدا. لكن في علامات من اللي قال لنا ربنا محتاجين ننتبه إليها، وقال عنها الكتاب المقدس في الزمان الأخير وفي الجيل الأخير بدأت تحصل قدامنا بوضوح. يجب أن ننتبه إليها ونستعد. فأنا تاني بقول مش عارف المسيح جاي إمتى، 7 سنين 70 سنة، ما أعرفش ولا أحدد، بل أرفض من يحدد مواعيد. لكن بقول محتاجين نستعد. ربنا بيدي علامات كتيرة في السماء وعلى الأرض عشان نستعد، عشان الناس اللي هتسلم وداعتها، أو حتى يمكن الناس اللي هتعيش لغاية ما يجي المسيح. لكن مطلوب نستعد، ونستعد بس مش عشان مجيئه، نستعد علشان تسليم وداعتنا، ونستعد حتى لو قبل مجيء المسيح هتبقى في فترة ظلمة شديدة، يمكن ما يكفيش الزيت اللي معانا للإضاءة في هذه فترة الظلمة. فمحتاجين نجمع زيت كتير في مصابيحنا يكفي أن نعبر هذه الظلمة التي ستأتي قبل المسيح. محتاجين نستعد بقوة إيمان عامل، بتنقية القلب، بالثمر، بالخدمة، بغيره كتير. الضيقة اقتربت، وأعتقد محتاج الناس كتيرة تستعد وتصحى وما تتشغلش بالأمور العالمية، لا تفاجئها الظلمة ويحسوا إن هم ما كانوش مستعدين ويبقوا زي 5 عذارى الجاهلات الزيت معاهم ما كانش يكفي. ما أعتقدش حد ندم إن هو كان بيستعد لمجيء ربنا وسلم وداعته قبل ما يجي ربنا. وأنا أيضا مش هتضايق من الناس اللي هتقول إن أنا بنشر إشاعات وبقول المسيح قرب يجي وهيتأخر. يعني ما يهمنيش يتقال عني كده، أحسن من أن أنا أهمل ولا أتكلم ولا أقول الناس تستعد والمسيح يأتي بغتة وتكون الناس مش مستعدة. بعض الأحداث اللي قالها لنا ربنا: علامات في السماء، علامات في الشمس والقمر والنجوم، وعلى الأرض كرب، بحيرة البحر والأمواج تضج. الناس تخاف وتتخض من اللي بيحصل. آيات على الأرض من أسفل دما ونارا وبخارا وبخار دخان، تتحول الشمس إلى ظلمة والقمر إلى دم قبل أن يجيء يوم الرب العظيم الشهير. علامات كتيرة قال عنها في سفر هوشع على حيوانات بتموت كتير وسمك البحر ينزع. علامات كتير أيضا قال عليها على أن الناس اللي كانت موجودة هتبقى تشبه أيام لوط. كل ده بيحصل قدامنا. علامات في السماء، حيوانات بتنزع، علامات مهمة جدا، حروب وأخبار حروب. أيضا بنلاقي الانحدار الأخلاقي الشديد قوي. طب قال لنا ليه؟ قبل أن يكون حتى متى كان تؤمنون. تصدقوا كلام الكتاب المقدس. أيضا لننتبه ونستعد. لما قال في إنجيل لوقا 21:28 متى ابتدأت، يعني لما تبتدي مش لما تنتهي. متى ابتدأت هذه تكون، فانتصبوا ارفعوا رؤوسكم لأن نجاتكم تقترب. علامات في السماء تلفت النظر إن الإنسان فعلا محتاج يستعد يسلم وداعته في أي وقت. توقع بنيازك كتيرة الأسبوع القادم بسبب مذنب لينير، واللي بيتوقع بعض الخبراء إن هي ممكن في بعض الأحيان والمناطق توصل ل 200 مذنب في الساعة. هذا الكلام ده من ياهو نيوز قدام حضراتكم، اللي بيتكلم على إنه هيبقى فيه حمامات لنيازك وشهب الأسبوع الجاي في بعض المناطق. هنشوف ايه اللي هيحصل الأسبوع الجاي. أيضا المخاوف تزداد مما قد يسببه هذا النيزك اللي هو مذنب لينير. هذه الكلام ده من وكالة ناسا. فبيقولوا إن بالفعل في مايو، يعني الأسبوع الجاي على فكرة، هيبقى يوم 24 مايو خاصة،
هيبقى في مناطق كتيرة فيها حمامات شهب ونيازك كتيرة قوي. ده من وكالة ناسا قدام حضراتكم نفسها. نيزك يسبب صوت انفجار ضخم في سماء فيرجينيا الغربية. ادي من تشانل 15 من صورة الخبر قدام حضراتكم، واللي عايز يتابع الموضوع فيديو ادي الفيديو قدام حضراتكم. البعض اللي بيقول ان النيازك طول عمرها موجودة، لا حقيقي حتى وكالات الانباء بتقول معدلها زاد جدا جدا، وليست المعدل الطبيعي اللي كنا معتادين عليه من زمان. في الفترة الأخرانية في آخر بضعة سنين معدل النيازك زادت جدا. سقوط كرة نارية كبيرة في سماء أستراليا. هذه صورة الخبر من انترناشونال بيزنس تايم قدام حضراتكم. سقوط جسم كروي ككرة نارية في الصين، ولكن ده جسم صناعي. هلا بعض الفلاحين اللي موجودين في الصين يتخضوا من هذا المنظر. أيضا البراكين، دخان النار المتصاعد، مخاوف من بركان تحت سطح المياه في الكاريبي قد يسبب تسونامي. ده من الاي بي سي نيوز. اكتشاف بركان جديد أسفل أنتاركتيكا، ده قد يهدد بمشاكل أكتر في ذوبان الثلج اللي ممكن يغرق بعض المناطق. الزلازل حدث ولا حرج، الزلازل اللي ابتدت تزيد من سنة 2007 بشكل غريب. يوم الأربعاء الماضي 40 زلزال، منهم 6 في بنما. يوم الخميس 37 زلزال، منهم 6.6 في مايكرونيسيا و6.2 في الفلبين. يوم الجمعة 30 زلزال، منهم 5.9 في القطب الشمالي، 5.5 في شيلي، 5 في إندونيسيا، و5.1 في جبل القديسة هيلين، وده يخوف من موضوع البراكين اللي في الجبل ده. يوم السبت 31 زلزال، منهم 6.2 في سومطرة وغيرها كتير. يوم الأحد 36 زلزال، منهم 5.1 في إندونيسيا و5.3 كاليدونا. ويوم الاثنين 30 زلزال، منهم 5.4 في جزيرة في سكوي، و5.2 في المحيط الهادي، و5.1 في ألبانيا. الملاحظ يعني حتى لو USGS كانت بتقول ايوه الزلازل زادت، ولكن الزلازل الكبيره ما زادتش، فما تخافوش. اسف، اعتذر. لكن على فكره اخر احصائيه ان اخر 47 يوم حصل فيها 47 زلزال قوتهم من 5.9 فما فوق. فحتى اللي كانوا بيقولوا الزلازل زادت ولكن الزلازل القوية ما زادتش، حتى الزلازل القوية زادت. الفتحات الأرضية اللي بتبتلع أشياء كتيرة. فتحة أرضية في استاد جامعة إيستن باي، ادي ده نيوز شانل 5 صورة الخبر قدام حضراتكم. ادي صورة الفتحة الأرضية اللي تمت الكبيرة. موت الجماعي للكائنات اللي بتكلم عليه كتير دلوقتي، اللي زادت قوي. كان زمان بتحصل 3-4 حالات موت جماعي للكائنات لغايه سنه 2006 و2007. دلوقتي بنتكلم على حالتين في اليوم. يوم 11 مايو موت الاف الاسماك والسلاحف البحريه على شواطئ كوستاريكا وكولومبيا. ادي صوره الخبر قدام حضراتكم. يوم 12 مايو موت 10,000 من الاسماك في نهر نيوجيرسي. CBS نيوز. نفس اليوم موت كم كبير من الأسماك في نهر في إنجلترا. هذه صورة الخبر. يوم 13 مايو موت 10,000 من الأسماك على شواطئ أستراليا. فالأسماك بتموت في كل مكان في دول العالم دلوقتي. زي ما قال هوشع سمك البحر ينزع. في نفس اليوم خبر عن موت أكثر من 650 كلب بحر على شواطئ كاليفورنيا، واللوم يقع على نقص سمك السردين. يوم 14 مايو موت آلاف الأسماك على شواطئ هاملتون في كندا. نفس اليوم موت 11,000 من الأبقار في الصين بسبب البرد. هذه صورة الخبر. يوم 15 مايو موت مئات الأسماك في الهند. The Time of India. وهذه صورة الخبر قدام حضراتكم.
يوم 16 مايو موت عشرات الآلاف من الأسماك في بحيرة في مينيسوتا في أمريكا. هذه صورة الخبر قدام حضراتكم. نفس اليوم موت كم كبير من الأسماك في نهر في أرمينيا. The massive decline of fish in Armenia. نفس اليوم موت آلاف الأسماك على شواطئ نيوجيرسي في أمريكا. يوم 17 مايو موت عشرات الخنازير اللي وهم طافيين في نهر في الصين. نفس اليوم موت ملايين النحل في نانجينج في الصين. هذه صورة الخبر. فبرضه تقريبا أكثر من 60% من نحل العالم مات خلاص. نفس اليوم أيضا موت كتير من السمك في نيويورك في أمريكا. هذه صورة الخبر. يوم 18 مايو موت كم كبير من الطيور في شيلي. يوم 19 مايو موت عشرات الأبقار والحصين في المكسيك. ونفس اليوم موت عشرات الآلاف من الأسماك في كاليفورنيا أمريكا. هذه صورة الخبر. ودراسات ابتدت تثبت أن المبيدات الحشرية هي سبب موت هذا الكم الضخم من النحل حوالين العالم. ده الكلام ده من ياهو نيوز. بعض الجرائد بتعلن أن موت الكائنات البحرية الكتيرة بيفوق أي إحصاء في الشواطئ الغربية لأمريكا. هذه أيضا صورة الخبر. أيضا حالة غريبة تحدث لآلاف الخراف في أستراليا. الخراف دي آلاف من الخرفان بدأت تخبط دماغها في الحائط لغاية ما حطمت الجماجم بتاعتها وماتت، والسبب يقولوا بسبب طعام مسموم. ادي الكلام ده من ذا اندبندنت. صورة الخبر قدام حضراتكم. الأوبئة، موت 5 آخرين من السعوديين بسبب فيروس ميرس. ده ذا نيويورك تايمز. ده على أول الأسبوع اللي فات، وبعدها موت 3 تانيين. ومنظمة الصحة العالمية ابتدت تطالب الدول بالتدخل لأن الموضوع ابتدى يخرج عن التحكم فيه. ومخاوف من انتشار ميرس إلى سان أنطونيو، ووصول ميرس إلى إلينوي، وسمعت عن وصول ميرس إلى كندا أيضا. ومنظمة الصحة العالمية تبدأ الطوارئ بسبب هذا الفيروس أو الكورونا فيروس اللي ابتدى ينتشر وصعب التحكم فيه لغاية الآن. انتشار الحصبة أكثر من آخر 20 سنة بمعدل ابتدى يزيد قوي، وخاصة كمان في الدول المتقدمة زي أمريكا وكندا. فلوريدا بتحذر من فيروس جديد ابتدى ينتشر، ده من NBC، ما زي ما قال الكتاب المقدس أوبئة كتيرة هتكون موجودة في آخر الزمان. انتشار شلل الأطفال بكثرة في باكستان. الطقس مخاوف من إعصار النينو يسبب مشاكل كبيرة في المحاصيل، ده من الBBC نيوز. فالإعصار ده ليس فقط الآثار المدمرة ولكن المشاكل والمجاعات اللي هيسببها من بعده. فيضان الصرب بيقتل 20 ويسبب إخلاء الآلاف من السكان. وأيضا فيضان البوسنة، لأن هو أصاب الصرب والبوسنة، يؤثر على أكثر من 1,000,000 شخص، وهو الأسوأ في التاريخ البوسنة بالكامل حسب ياهو نيوز ما أعلن. يعني لا يوجد إعصار في البوسنة سجل مثل هذا الإعصار اللي بيحصل حاليا. أخبار الحروب اللي قال عنها الكتاب المقدس، تسمعوا وتعتقدوا ان الدولتين خلاص هيولعوا في بعض، ما يحصلش. تقارير تثبت تعاون القاعدة مع إيران. فالقاعدة اتضح ان هي بتتعاون مع إيران دلوقتي. وإيران تعد الطائرات الشبح اللي قلدت الطائرات الشبح الأمريكية وصنعت زيها، من طائرة الشبح الأمريكية اللي حصلت عليها إيران وصنعت زيها، ودلوقتي بتعد هذه الطائرات لتدمير حاملات الطائرات الأمريكية وتضرب إسرائيل. والكلام ده أعلن في احتفال عام في إيران، وأمريكا لسه أو إدارة أوباما، ليست أمريكا، إدارة أوباما
يعني في منتهى المساعدة لإيران رغم كل اللي بتهدد بيه إيران حاليا. ما علينا. أيضا إيران بتقيم تصويت فوتنج على تدمير حاملات الطائرات الأمريكية، ده من واشنطن تايمز. يعني بتصوت هل الشعب موافق ان هم يدمروا الحملات الطائرات الامريكيه ولا لا، وطبعا الشعب فرحان بهذا الامر. رئيس ايران سيقابل رئيس وزراء الصين يوم 20 مايو، هيكون بينهم عده اتفاقيات. هذه صورة الخبر. روسيا تبتدي تضطر ان هي تعيد حساباتها، فبعد ما ابتدت روسيا تنسحب من الحدود الشرقيه لاوكرانيا، تصرف امريكا وحلف الناتو لإنشاء قاعدة عسكرية في شرق أوكرانيا على حدود روسيا ابتدى يخلي روسيا تتراجع عن سحب كل قواتها من حدود أوكرانيا. اليابان بتأخذ خطوات تمكنها من أن تدخل حرب في أي وقت. أيضا الصين، المظاهر كما لو كان الصين بتستعد أن هي تخوض حرب قريبا، هي تبني الجيش بتاعها بسرعة قوي باستعجال شديد. أيضا تخلي بعض السكان من بعض المناطق ومن بعض الدول، وبتخزن بترول بكميات كتيرة. ده الخبر ده اتنشر في فانكوفر سان. بسبب العقوبات اللي تستمر فيها أمريكا ضد روسيا، روسيا تبدأ تاخد موقف مقابل وتهدد ان هي توقف التعاون الفضائي مع امريكا، وده معناه ان نظام الجي بي اس اللي تعتمد عليه امريكا هيتأثر، لانه نصه تقريبا يعتمد على النظام الفضائي الروسي. ايضا ناسا احتمال تفقد قدرتها على استخدام المحطة الفضائية الناشونال سبيس ستيشن بداية من سنة 2020. هذه صورة الخبر قدام حضراتكم، وده أيضا اتنشر في التليجراف، اتنشر في عدة جرائد. أمريكا هتخفض، برغم كل اللي بيحصل ده، أمريكا أو إدارة أوباما تخفض جيشها أكثر بمقدار 30,000 جندي في ال17 شهر القادمين. الحقيقة الراجل ده لو جاي قاصد يخرب أمريكا مش هيعمل أكتر من اللي هو عمله في خلال ال6 سنين اللي فاتوا والسنتين الجايين. الحقيقة أنا آسف في التعبير ده، بس بقول رأيي. يعني حتى بعض الناس كانوا بيقولوا الفترة حكم أوباما هتبقى مشهورة في التاريخ بأنه الرئيس الأمريكي الذي دمر الحلم الأمريكي. ده مقولة ابتدأ يقولها البعض من الأمريكان. كوريا الجنوبية بتقول أن كوريا الشمالية يجب أن تزال يعني من على وجه الأرض، ده في ياهو نيوز. والصين بتحذر كوريا الشمالية بسبب تجارب كوريا الشمالية النووية، هذه برضه ده من ياهو نيوز. وأخبار الحروب مستمرة زي ما قال الكتاب المقدس. الكتاب المقدس ما قالش حروب بس، قال أخبار حروب. تفضلوا تسمعوا في أخبار حروب وتفكروا الدنيا هتشتعل، ما تشتعلش الحرب وتفضل ناس كتير في التراب. اضطهاد المسيحيين اللي خلاص ابتدينا نبتدي بيه كل أسبوع، اللي هو بوكو حرام المستمر في قتل المسيحيين، وراجل يهرب من بعد إطلاق النار عليه من عصابة بوكو حرام يقول إن بوكو حرام خيروا ما بين ترك المسيح أو الموت. ليبيا الدولة الشقيقة ترسل أسلحة لبوكو حرام علشان يستمر في قتل المسيحيين. هذه صورة الخبر قدام حضراتكم. وسائل الإعلام الأمريكية تجمل الإسلام وبوكو حرام، وبتقول إنه بوكو حرام بسبب خلافات مع الحكومة النيجيرية. لا، مش بيعمل كده عشان الراجل ده مسلم، لا، ده بيعمل كده بسبب خلافاته مع الحكومة النيجيرية. الإعلام الأمريكي أحسن وسيلة دلوقتي بتدافع عن الإسلام في كل مكان. يعني بتدافع عن الإسلام أحسن المسلمين نفسهم. المسلمين نفسهم بيفضحوا الإسلام، الإعلام الأمريكي بيحاول يدمر الإسلام بأي شكل. المهم، اضطهاد المسيحيين. تلاميذ مغني يعترضوا بشدة على المسيحيين اللي بيطالبوا المغني بتخفيض حدة كلامه عن يسوع في ألبومه الجديد. يعني مغني يتكلم بأسلوب غير لائق بالمرة عن المسيح، ولما المسيحيين يطالبوه بتخفيض حدة كلامه
على المسيح يبقوا المسيحيين وحشين، ومؤيدين هذا المغني يقولوا على المسيحيين دول مش كويسين وما بيتحملوش وي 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 ويوصفوهم بالكراهيه الهيتريز، لانه الخير شر والشر خير. الانحدار الاخلاقي. نادي الدولفين يغرم لاعب ويوقفه بسبب ان هو اعترض في تويتر على قبلات الشواذ. راجل قال رايه في تويت وقفوه. ازاي يعترض على قبلات الشواذ؟ 2 مشهورين من بيعملوا برنامج بتاع يعني كونستراكشن بتاع بناء، ليهم برنامج تلفزيوني مشهور. القناة التلفزيونية تصدر أمر بوقف برنامجهم لأنهم لا يقبلوا المثلية كفكرة. يعني حتى دلوقتي يا اللي عايش في الغرب هتوصل لمرحلة أو قربنا خلاص أن شبه وصلنا في أمريكا وفي كندا دلوقتي إن أنت ما تقدرش تقول بحرية رأيك إن أنت ترفض المثلية. ليس لك الحرية أن تقول أنك ترفض المثلية. تخيلوا، ويقولوا حرية رأي وحرية المثليين. لو حرية المثليين يبقى تخلي اللي يقول الرأي الآخر حر في رأيه أيضا. اليوم أصبحت المثلية تعبير للحرية. حتى لو المثليين هاجموا الكتاب المقدس هم أحرار بيقولوا رأيهم، لكن اللي يتجرأ ويقول إن المثلية خطية وهي خطية يتهم إن هو عدائي وشرير وي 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 وي. يعني اللي يقول عن الخطية شر يقوله هو شرير. بالظبط زي ما قال أشعياء النبي سفر أشعياء 25: ويل للقائلين للشر خيرا وللخير شرا، الجاعلين الظلام نورا والنور ظلاما، الجاعلين المر حلوا والحلو مرا. المثلية خطية ليست لها مبرر. المثلية شر بيفرضوه علينا زي ما في أيام لوط هيكون في الأيام الأخيرة وبدأنا في الأيام الأخيرة. آسف. شركة نينتندو ليست فقط هتنتج ألعاب تشجيعا للشواذ، الخبر اللي قلت لحضراتكم الأسبوع اللي فات، بل وتعتذر أيضا أنها تأخرت في إنتاج ألعاب تشجع للشواذ. هذه من الميل أونلاين. وتوعد أنها ستدفع المثلية بين الأطفال. نينتندو promises to push gay agenda on children. يعني الشركة دي بتوعد المثليين انها هتعمل العاب تشجع الاطفال الصغيرين على الشواذ. ويقولوا حرية في الاخر. 2 ما تقولوليش في الاخر دول غصب عنهم. لا، مش غصب عنهم، ده اختيارهم الشخصي. الشواذ اختيار شخصي. اللي فعلا عنده الفئة النادرة جدا اللي تمثل 2-3% عندهم مشاكل في الهرمونات دول يقدروا يتعالجوا وليهم علاج، لكن ده مش مبرر للشواذ. نقطة تانية، 2 أساتذة جامعيين يقادوا كلية لأنها بتعلم الخلق اللي قالوا الكتاب المقدس. يعني تنادوا بالتطور الفرضيات، ده حلو. دلوقتي اللي يعلم بالخلق ويقدم الفكر الآخر أو التاريخ الآخر اللي قاله الكتاب المقدس يرفع عليه قضية. ليه؟ مش من حقك تقدم الرأي الآخر ليه؟ وليه بتنادوا بالحرية لكن لما يتكلم الآخر على فكره ترفضوه؟ رئيس دولة كوستاريكا يضع عدم المثليين فوق القصر الرئاسي. هذه الصورة بتاعته. يعني فوق القصر الرئاسي في كوستاريكا مرفوع علم دولة كوستاريكا وعلم المثليين مع بعض. أول مدرسة في كنتاكي تسمح للتلاميذ الشواذ باستخدام حمامات الجنس الآخر. يعني العيال الولاد الشواذ يستخدموا حمامات البنات، والبنات الشواذ يستخدموا حمامات الولاد. ايه ده؟ وصلنا للانحدار. انا مش عارف هنوصل لغايه فين اكتر من كده. اخبار اقتصاديه. روسيا تستعد لاستخدام عملتها في تجاره البترول وتقليل الدولار. ده من The Voice of Russia. وبعض البنوك الروسية ابتدت تسحب أموالها من أوروبا علشان تقلل من مخاطر تهديدات أوروبا الاقتصادية لروسيا.
على فكرة ده هيجيب نتيجة يعني سلبية على أوروبا. تقرير يتساءل هل الأيام المتبقية لتحكم الدولار في الاقتصاد معدودة، يعني على انهيار الاقتصاد الأمريكي وانحدار الدولار الأمريكي. وروسيا تعقد اتفاق كبير لتصدير الغاز الطبيعي من خلال أنابيب غاز طبيعي إلى الصين. أخبار عامة. نظام جديد في السويد للدفع هو باليد اليمنى بدون شيكات ولا كروت ولا شرائح. الشخص يعمل سكاننج للإيد اليمنى ويدخل آخر 4 أرقام في تليفون المحمول، بكده يدفع. يعني مش هتحتاج تشيله محافظ بعد كده، تعمل سكان بإيدك اليمين خلاص. البرازيل تكشف عن البدلة السوبر الجديدة للشرطة اللي هيستخدموها في وقت كأس العالم علشان اضطراب العالم أو اضطراب اللي بالشكل اللي بيحصل ده، من ناشونال بوست. شريحة جديدة تزرع في مخ الإنسان تعطي للإنسان قوات خاصة، يعني تبقى عنده حاسة سمع خارقة وحاسة بصر خارقة وغيره. ده صورة الخبر وده الوعد لهذه الشريحة. 10 amazing superpowers human will be able to get from brain implants. وتجارب على أجنة الخرفان بوضع خلايا بشرية، فالخرفان دي هيكون فيهم جزء بشري. يعني العلماء ابتدوا يصنعوا لنا خرفان، بارت منهم أو جزء منهم هيومن، جزء من الخرفان ده هيكون بشري. أدي خبر من NBC نيوز، مش عارف هيوصلوا لغاية فين. الاختراعات زي بالظبط ما قال الكتاب المقدس وأستاذ أبو العربي من فترة صغيرة، الاختراعات بتاعة أيام نوح بيعملوا أكتر منها دلوقتي. العالم بياخد شكل غريب زي ما قال الكتاب المقدس عن مجيء ابن الإنسان. كما كان في أيام نوح كذلك يكون أيضا في أيام ابن الإنسان، وأيضا زي ما قال كما كان في أيام لوط يكون في هكذا يكون فيها اليوم الذي يظهر فيه ابن الإنسان. من طلب أن يخلص نفسه يهلكها ومن أهلكها يحييها. عشان كده بقول المسيح اقترب. لا أحدد مواعيد مرة تانية، لكن بقول محتاجين نستعد، محتاجين نصلي ونعد زيت في مصابيحنا لاستقبال العريس بالصلاة والصوم، تطهير القلب وخدمة أبناء ربنا، والاستعداد بلباس العرس. ما نتشبهش مع العالم، ما نخافش من العالم. حاجة تانية، ما تخافش من الأخبار اللي بتسمعها في العالم، وهتسمع أسوأ من كده بكتير. لكن تسمع الأخبار دي الكتاب المقدس اللي قاله صدق فيه، صدق وأخبرنا إن الكلام ده هيحصل وبنشوفه بعينينا. انتوا بتشوفوا بعينيكم نبوات بتتحقق. وقد قلت لكم قبل أن يكون حتى متى كان تؤمنون، ده اللي قاله الكتاب المقدس. ما تخافوش خوف العالم، لأن الشيطان هيحاول يخوف كتير وهيحاول يضطهد المسيحيين، ولكن يفقدهم إكليل الاضطهاد، يخوفهم ويضطهدهم وما ياخدوش إكليل التحمل. لكن افرحوا بالرب لأنه صدق في كل كلمة قالها، واللي صدق في أخبر لما وعد إن هو بيحمينا ومسكنا في إيديه مواعيده حقيقية. افرحوا في الرب كل حين، وأقول لكم أيضا افرحوا. افرحوا لأن عريسنا اقترب. انتبهوا، الشيطان عايزكم تفقدوا سلامكم. انتبهوا، الشيطان عايز يسرق منكم من أهم الوزنات اللي اداها لكم ربنا، وهي الوقت. استعدوا، قد تسلموا وديعتكم في أي وقت. زي ما قلت لكم في 150,000 شخص بيموتوا في اليوم الواحد، قد أكون أنا منهم النهاردة أو بكرة. المسيح اقترب. اصنعوا أثمار تليق بالتوبة. استعدوا لاستقبال العريس، والمجد لله.